السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه يوتيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنقدم مع بعض طريقة عمل بلوفر كيتي. الخطوات سهلة وبسيطة، احنا بس هناخد دوران الراس ونشتغل بالخطوات اللي احنا هنوضحها في الفيديو. اللي أول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونتابع مع بعض الخطوات والأدوات. الادوات اللي احنا استخدمناها النهارده، استخدمنا خيط برنسيس سوفتي، ولو انتي مش عندك برنسيس سوفتي ممكن نشتغل بداله هيمالايا. اشتغلنا معاه ابرة رقم 4 و3.5، ابرة 4 و3.5، وزرارين علشان العيون، والمزورة علشان القياس. المقاس اللي احنا اشتغلناه النهارده هو مقاس 3 شهور ل6 شهور، يلبس من 3 شهور ل6 شهور، وهنوضح باقي المقاسات. هنشتغل طبعا بإبرة رقم 4، بنعمل السلاسل ونقيسها على دوران الراس. من سن 3 شهور ل6 شهور هنعمل 60 سلسلة، من سن 6 شهور ل9 شهور هنعمل 64 سلسلة، من 9 ل12 هنعمل 68 سلسلة، من 12 شهر ل18 شهر هنعمل 72 سلسلة، من 18 شهر ل24 شهر هنعمل 76 سلسلة. طبعا زي ما قلتلك بنعمل السلاسل ونلفها حوالين الراس. بعد كده بنشتغل الشغل اللي على الصدر لحد ما بنوصل لنص دوران الصدر المناسب للطفل. بعد كده بنعمل سلاسل تحت الإبط على حسب راحة الصدر. بعد ما بنخلص غرز العمود بنشتغل غرزة النص عمود. بعد كده بنشتغل برضو عمود، غرز عواميد. بعد كده بنشتغل غرز العمود الأمامي والعمود الخلفي سواء في الأسورة أو في الكمر. واللي أول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونتابع مع بعض الخطوات. أول حاجة بنبتدي بسلسلة البداية وهنشتغل 60 غرزة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. أكمل وارجع لكم. بعد ما اشتغلنا 60 سلسلة بنفردها بالطريقة دي كده، ونيجي في أول سلسلة وندخل ونسحب منزلقة. بعد كده هنرتفع 1 2 3 بمثابة عمود. بعد كده الغرزة التانية هناخد العمود التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن، التاسع. في الغرزة رقم 10 هناخد عمود، بعد كده سلسلة، وفي الغرزة رقم 11 هناخد عمود. دي كده أول زاوية. هنيجي نحط الماركر في أول زاوية. ده كده الشغل من الظهر. هنيجي بقى على ناحية الكتف ونشتغل عفوا، أول غرزة، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة، السبعة، رقم 8. بعد كده هنيجي في الغرزة اللي بعدها وناخد عمود، سلسلة، في الغرزة اللي بعدها كمان عمود. كده الزاوية التانية. بعد كده هنشتغل عمود فوق كل عمود، ده كده ناحية الصدر. هنشتغل 18 عمود. أكمل وارجع لكم.
انا كده اشتغلت ال 18 عمود اللي في الصدر. بعد كده هنشتغل الزاوية التالتة عمود سلسلة، في الغرزة اللي بعدها عمود. ونحط الماركر. بعد كده عند الكتف هنشتغل 8 عواميد. بعد ما خلصت الكتف التاني هشتغل اخر زاوية عمود سلسلة، وفي الغرزة اللي بعدها كمان عمود. دي كده اخر زاوية. بعد كده هنشتغل اخر 9 عواميد اللي موجودين في الظهر. انا كده اشتغلت اخر 9 عواميد اللي موجودين في الظهر، يبقى 9 و9 18 بيساوي العدد اللي موجود في الصدر. بعد كده بقفل في تالت سلسلة بمنزلق. لو انت عايزة تقلبي الشغل، يعني هنرتفع 1 2 3 ونلف الشغل ونشتغل وش وظهر، فاحنا هنشتغل داير ما يدور، مش هنشتغل وش وظهر. طبعا ده بيرجع لك. هنشتغل عمود فوق كل عمود لحد ما نوصل عند الزاوية. عمود فوق كل عمود. بالشكل ده كده. وصلت عند الزاوية هشتغل عمود سلسلة، وفي نفس المكان عمود. بعد كده هنشتغل عمود فوق كل عمود. هنلاحظ ان في كل جنب من الجوانب الاربعة اللي هو الصدر والظهر والكتفين بيزيد في كل سطر من كل ناحية غرزتين، ده بسبب الزاوية. بسبب الزاوية يبقى في كل ناحية من النواحي الاربعة بنزود في كل سطر غرزتين في كل جنب، مش في كل سطر، في كل جنب بيزيد غرزتين، ده بسبب الزاوية. عمود فوق كل عمود، وفي الزاوية بنشتغل عمود سلسلة، وفي نفس المكان عمود. بعد كده بنشتغل عمود فوق كل عمود. اكمل وارجع لكم. وصلنا لنهاية السطر وهنشتغل مع بعض اخر غرزة، وقلنا بنشتغل عمود فوق كل عمود. بعد كده بناخد المنزلقة من ثالث سلسلة من سلاسل الارتفاع بالشكل ده. بعد كده بنرتفع 1 2 3 بمثابة عمود، وبرضو بنشتغل عمود فوق كل عمود. وزي ما قلتلك عايزة تشتغلي وش وظهر، طبعا ده بيرجع لك. هنشتغل عمود فوق كل عمود لحد ما نوصل عند الزاوية. خطوات سهلة جدا وبسيطة. اهم حاجة ما نزودش عواميد او ما نقللش عواميد. عمود فوق كل عمود. وصلت عند الزاوية هشتغل عمود سلسلة، في نفس المكان عمود. بعد كده بنشتغل عمود فوق كل عمود، وكل زاوية بنشتغل فوقها زاوية. بعد كده بتشتغلي لنهاية السطر وبتكرري الموضوع لحد ما بتوصلي عند نص دوران الصدر المناسب للطفل. بعد كده هنقفل عند حردة الإبط ونكمل مع بعض. أنا كده اشتغلت 9 سطور، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، حوالي 10 سنتي زي ما احنا شايفين كده. انا كده ارتفعت السطر الجديد اللي هو السطر العاشر. هاجي هنا بعد ما عملت العواميد هاجي في الزاوية واخد عمود. بعد كده ارتفع 1 2 3 3 سلاسل، واروح على الزاوية التانية واخد عمود
بالشكل ده. ده كده فتحة الدراع، واشتغل عمود فوق كل عمود لحد ما اوصل عند ناحية الإبط التانية بالشكل ده. وصلت للناحية التانية، هاجي في الزاوية واخد عمود، بعد كده 1 2 3 3 سلاسل، واروح للزاوية الأخيرة. طبعا السلاسل على حسب دوران الصدر، انت بتزودي او بتقللي سلاسل على حسب دوران الصدر للطفل. بعد كده بنشتغل عمود فوق كل عمود لحد نهاية السطر. اكمل وارجع لكم. وصلت لنهاية السطر وهقفل في ثالث سلسلة من سلاسل الارتفاع بالشكل ده. بعد كده نرتفع 1 2 3 بمثابة عمود، ونشتغل عمود فوق كل عمود. اكمل وارجع لكم. وصلت عند السلاسل زي ما احنا شايفين كده، هشتغل عمود فوق كل غرزة. بعد كده عمود فوق كل عمود لنهاية السطر. احنا كده عملنا سطرين زي ما احنا شايفين بعد ما قفلنا السلاسل. احنا في بداية الشغل عملنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 وقفلنا السلاسل في السطر العاشر. كل ما ترتفعي مقاس هنزود سطر، يعني المقاس اللي بعده هنقفل في السطر ال11. يبقى دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9، واشتغلنا في العاشر السلاسل اللي تحت الإبط. المقاس الأكبر هنشتغل السلاسل في السطر ال11، المقاس الأكبر هنشتغل السلاسل في السطر ال12. دلوقتي هنبدل الخيط، هناخد سلسلة الأمان ونقص الخيط. بعد كده نجيب اللون التاني ومن نفس المكان بعد ما ربطنا الخيط هنرتفع سلسلتين وهنشتغل غرزة النص عمود. فوق كل غرزة هنشتغل نص عمود بالشكل ده. هنشتغل قد ايه؟ من 6 ل7 سنتي، من 6 ل7 سنتي. هنشتغل لارتفاع الغرزة من 6 ل7 سنتي. اكمل وارجع لكم. هنشتغل مع بعض اخر سطر. اخر غرزة هاخد نص عمود واقفل في تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع، وارتفع سلسلتين واشتغل غرزة نص عمود فوق كل غرزة بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر واخر غرزة واقفل في تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع واخد سلسلة الامان واقص الخيط. ده ارتفاع الجزء اللي احنا اشتغلناه 6 سنتي، من 6 ل6 ونص زي ما احنا شايفين. انت عايزة تزودي كمان سنتي طبعا ده بيرجع لك. في حاجة كمان عايزة اقولها لك، احنا في اخر سطر العواميد اللي هو السطر الرمادي احنا اشتغلنا حوالي 82 غرزة عمود. بعد ما بنخلص سطور النص عمود برضو بنعد الغرز بتاعتنا علشان نتأكد ان هو نفس العدد، 82 غرزة نص عمود. بعد كده هنيجي في نفس المكان اللي نهينا فيه النص عمود هندخل الخيط بالشكل ده
وهنرتفع 1 2 3 بمثابة عمود، وهنشتغل بعد كده عمود فوق كل غرزة. برضو نعد الغرز بتاعتنا بحيث انها تطلع 82 غرزة. هنشتغل قد ايه؟ هنشتغل من 3 ل 4 سطور. احنا كده اشتغلنا 1 2 3 4 سطور، وطبعا عدينا الغرز بتاعتنا 82 غرزة عمود. بعد كده بنقيس كده طول البلوفر حوالي 24 سنتي، 24 سنتي. دلوقتي هنعمل مع بعض الكنار. دلوقتي هنشتغل بإبرة 3.5. هنرتفع 1 2 سلسلتين ونشتغل عمود أمامي، اللي بعد كده عمود خلفي، عمود أمامي، يبقى غرزة عمود أمامي وغرزة عمود خلفي لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وهقفل في تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع، وارتفاع سلسلتين، والعمود الأمامي هاخده عمود أمامي، والعمود الخلفي هاخده عمود خلفي بالشكل ده. العمود الأمامي هاخده عمود أمامي، والعمود الخلفي هاخده عمود خلفي بالشكل ده لنهاية السطر. وصلنا لنهاية السطر وهنشتغل عمود أمامي. بعد كده هنقفل في تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع، ونرتفع 1 2، والعمود الأمامي ناخده عمود أمامي، العمود الخلفي ناخده عمود خلفي، الأمامي ناخده عمود أمامي، والخلفي هناخده عمود خلفي بالشكل ده. هتشتغلي بنفس النمط لحد ما توصلي من 5 ل 6 سنتي. طبعا عرض الكمر ده في ايديكي. دلوقتي هنقيس الطول. انا عندي طول البلوفر دلوقتي طوله 28 سنتي. طبعا انت عايزه تطولي عن كده او تقصري عن كده، طبعا ده بيرجع لك. دلوقتي هنعمل مع بعض الكم التاني. ده كده طول الكم اللي احنا اشتغلناه، طوله 27 سنتي. هنيجي هنا تحت الإبط وهندخل في الغرزة اللي في النص، طبعا بإبرة رقم 4 اللي هي اشتغلنا بيها البلوفر. وهنرتفع 1 2 3 بمثابة عمود، العمود التاني، التالت، الرابع. بعد كده بنشتغل غرزة فوق كل غرزة لنهاية السطر، وبنعد الغرز بتاعتنا علشان يبقى عدد الغرز اللي موجود هنا نفس العدد الغرز اللي موجود في الكم التاني. هكمل وارجع لكم. انا كده عملت 30 عمود، 31 32 33، وبقفل في تالت سلسلة. كده عدد العواميد 33، نفس العدد اللي موجود في الكم التاني. بقفل بمنزلقة وارتفع 1 2 3 واشتغل عمود فوق كل عمود لنهاية السطر. انا كده اشتغلت سطرين عواميد، هنشتغل كمان سطر وارجع لكم. انا كده اشتغلت 3 سطور زي ما احنا شايفين كده علشان نكمل العدد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. عدد السطور زي عدد السطور اللي موجودة على الصدر والظهر، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بعد كده هنشتغل نص عمود 7 سطور.
اكمل وارجع لكم. بعد ما اشتغلنا ال7 سطور هنشتغل كمان 3 سطور باللون الرمادي اللي هو 3 سطور عواميد. نفس الخطوات اللي احنا اشتغلناها في الكم هي اللي اشتغلناها في جسم البلوفر، الخطوات اللي احنا عملناها مع بعض. اكمل وارجع لكم. انا كده خلصت ال3 سطور باللون الرمادي. دلوقتي هبدل الالوان وهعمل سطر عواميد باللون التاني برضو بإبرة 4. طبعا جسم البلوفر بإبرة 4. هرتفع 3 سلاسل واشتغل عمود فوق كل غرزة لنهاية السطر. بعد كده هقفل في تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع واجيب إبرة رقم 3 علشان نعمل الإسوار. هرتفع سلسلتين واشتغل عمود أمامي في الغرزة التانية، الغرزة اللي بعدها عمود خلفي، عمود أمامي، عمود خلفي لنهاية السطر. هنشتغل نفس الخطوات اللي احنا اشتغلناها في القمر. هنشتغل كام سطر؟ احنا اشتغلنا في القمر 5 سطور، 1 2 3 4 5. في الاسورة هنشتغل 4 سطور. بعد ما خلصنا البلوفر بالشكل ده زي ما احنا شايفين هنشتغل غرزة حشو داير ما يدور حوالين الرقبة. دلوقتي هنعمل مع بعض الرقبة. هشتغل بإبرة 3.5. يبقى إبرة 3.5 اشتغلنا بيها الإسورة واشتغلنا بيها القمر وهنشتغل بيها الرقبة. هنيجي هنا فوق الغرزة اللي في الظهر وهنشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة. هرتفع سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو وفوق كل غرزة غرزة حشو. بالشكل ده هنشتغل سطرين حشو، السطر ده والسطر الجاي. بعد ما خلصت الرقبة زي ما احنا شايفين واشتغلنا سطرين حشو، دلوقتي حطينا العيون وهنثبتها. انا جبت خيط وابرة عشان اثبت العيون. بوسطن العيون بالطريقة دي زي ما احنا شايفين كده. احنا كده ثبتنا العيون بالخيط والابرة. بعد طبعا بين العين دي والعين دي من 8 ل 9 غرز. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وفي الغرزة رقم 10 حطينا العين التانية، وعدد الغرز اللي هنا بيساوي عدد الغرز اللي هنا، علشان كده بقولك نوسطن العيون. بعد ما ثبتنا الزرارين هنعمل الأنف. دلوقتي هنعمل مع بعض الأنف. هسيب 1 2 وفي التالتة هدخل نفس الكلام الناحية التانية. 1 2 3 وفي الغرزة التالتة من الناحية دي من ناحية العين التانية بالشكل ده. وهنعمل الأنف على شكل مثلث. قاعدته من فوق وراس المثلث هتبقى من تحت. وما تشديش قوي علشان الشغل ما يشدش معاكي. بالشكل ده. كمان مرة. وفي النهاية خالص بتنضفي الخيوط. بعد كده برضو بتنزلي على أصغر زي ما قلتلك على شكل مثلث.
كل ما تنزلي هتشتغلي على اصغر. بالشكل ده. بعد كده بنسيب غرزة التانية، غرزة التانية، ونطلع من المكان ده كده بعد الغرزتين، وندخل من نفس المكان من فوق بالشكل ده كده. برضو عشان نعمل الشفايف هسيب غرزة التانية، وعندي هنا في الفراغ هدخل بالطريقة دي علشان اعمل الشفايف. زي ما احنا شايفين كده في الخطوات. نفس الكلام هكرره الناحية دي، هسيب غرزة التانية واجي هنا بالشكل ده، واكرر. ده كده الشفايف بالانف. وبنضف الخيوط من الداخل. دلوقتي هنعمل مع بعض الودان. هنشتغل بإبرة 3.5. هنرتفع 1 2 3 4 5 6 7 8 8 سلاسل، وهنشتغل غرزة حشو التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة، السبعة. بعد كده نرتفع سلسلة وهنشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة. 1 2 3 4 5 6 7. نرتفع سلسلة ونلف الشغل. بعد كده هناخد اول غرزة وتاني غرزة مع بعض في غرزة واحدة. يبقى كده اول غرزة، التانية، التالتة، الرابعة، واخر غرزتين هناخدهم في غرزة واحدة. يبقى كده اصبح عندي 5 غرز. هرتفع سلسلة واشتغل اول غرزة، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة. هرتفع سلسلة والف الشغل واخد اول غرزة وتاني غرزة مع بعض. كده اول غرزة، التانية، وعندي اخر غرزتين هاخدهم في غرزة واحدة. يبقى كده اصبح عندي 3 غرز. هرتفع سلسلة واشتغل غرزة فوق كل غرزة. هرتفع سلسلة واخد اول وتاني وتالت غرزة مع بعض. يبقى كده غرزة واحدة. بعد كده ارتفع سلسلة واشتغل غرزة حشو التانية،
التالتة، الرابعة، الخامسة، وعندي هنا في سادس غرزة هشتغل 2 مع بعض في نفس المكان. بعد كده غرزة فوق كل غرزة، واجي هنا في الجنب التاني برضو هشتغل غرزتين في مكان واحد. بعد كده اشتغل غرزة حشو في الجنب، في كل سطر بشتغل غرزة حشو. هاجي هنا فوق في الزاوية اللي هي عند الودان من فوق هشتغل 3 غرز في مكان واحد، 1 2 3، وباخد منزلقة وباخد سلسلة الأمان وقص الخيط. ده بيبقى شكل الودن. طبعا لو عايزة تعملي سطر حشو كمان هتعملي حشو فوق كل غرزة حشو. عندي هنا في الزاوية هنعمل 2 زي السطر الأول، هنعمل غرزتين حشو غرزتين حشو. عندي هنا في الزاوية فوق هنعمل 3 غرزة حشو. دلوقتي هنجيب الإبرة والخيط وبنظبط الودن بالطريقة دي زي ما احنا شايفين كده، بحيث انها ما تبقاش فوق العين كده، لا بناخدها على جنب كده والاتنين يبقوا زي بعض. وبعد كده بنخيط غرزة فوق كل غرزة على حافة اللون البامبا، على حافة اللون بالشكل ده. يعني ما بننزلهاش قوي وما نطلعهاش قوي، يعني على السطر اللي هو السطر البامبا بنخيط غرزة فوق كل غرزة بالخيط والإبرة. هنخيط مع بعض بالشكل ده. ممكن تسرجي في الأول وبعد كده تثبتيها. ونخلي بالنا واحنا بنخيط علشان الظهر والصدر ما يتخيطوش مع بعض. انتي بتسرجي الأول وبعد كده بتثبتي الودن. بالشكل ده. طبعا الخيوط دي بننضفها من الداخل. طبعا لو انت عايزة تثبتي باقي الأطراف بتثبتيهم في البلوفر. انا ما ثبتش غير الجزء اللي تحت، طبعا ده بيرجع لك. هنقول تاني عملنا الودن ازاي. احنا اشتغلنا 8 سلاسل، وبعد كده السطر اللي بعده اشتغلنا 7 غرز حشو. السطر اللي بعده عملنا برضو 7 غرز حشو. السطر اللي بعده عملنا 5 غرز حشو بالتناقص. السطر اللي بعده 5 غرز حشو برضو، غرزة فوق كل غرزة. السطر اللي بعده 3 غرز حشو عملنا تناقص. السطر اللي بعده عملنا 3 غرز حشو. السطر اللي بعده عملنا تناقص، ال3 غرز خدناهم في غرزة واحدة. بعد كده اشتغلنا سطر حشو داير ما يدور، بس عندي هنا في الجنبين عملت 2 حشو و2 حشو، وعندي هنا في الزاوية 3 حشو. دي طريقة الودان. وبكده الفيديو بيكون خلص معانا، واتمنى يكون الفيديو عجبكم. واللي اول مرة تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصل لك كل جديد. اشوفكم على خير، مع السلامة.